نزل المان، خلينا نجربها. ايوه يقول لكم هاي بركه، شو فيكم بسم الله، يقول لكم بركه تماسيح. تماسيح؟ اصبر بالله مني اصبر. قول الموضوع غير كذا معي. لا لا اسكت. ايش فيه؟ لا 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 تحرك لا تحرك لا تحرك لا شمشون لا تحرك لا تحرك. ما هي فايده لا تحرك. اكو تمسح قدام، تمسح بابا يريد بابا روح بسرعة، بسرعة تعال. انت النمرود؟